يا نعيمه، والله لخلطتها على الخبز، والله لخلطتها 4 سوايع انا شاد الصف، حتى من التريكو قطعوه، والله ما خلطتها، اقسم بالله لخلطتها. اش نعمل؟ اش نعمل؟ اش تحبني نعمل؟ انا خلطت وقال لي خبز فيه، والله حتى من ال sachet شريت sachet، هاي ال sachet فيه، هاني خذيت ال sachet، على الاقل شريت ال sachet وما خلطش على الخبز. والله العظيم 4 سوايع انا شاد. تحب نعديك يبيع في ال sachet؟ هاو شاهد، هاو شاهد اللي يبيع في الساشيات، والله ما خلطتها. ايش تحبني نعمل؟ طيب حاجة أخرى، دوري حاجة أخرى، ولا هنا عندك شوية سميد، تصرفي دبري حاجة أخرى. ايش تسوي؟ ايش تحبني نعمل؟ هلا غلط، انا مش نمشي نزيد نتعدى نشد لك صف السكر، ومن بعد مش نزيد نتعدى نشد لك صف القهوة. هيا ايش تحبني نعمل تو؟ صف الخبز ما خلطتش. طيب حاجة أخرى، بدلي حاجة أخرى. هي باي، هون عندك طرف سميد، اعجني يا نعيمة، نعيمة، يا نعيمة، تعلق عليا، تعلق عليا. ايش تحبني نعمل لك؟ ما ذماش خبز ضرب البونية 4 سوايع ونشاد. ايش تحبني نعمل؟ ترى قولوا لي فين مش نهج، فين مش نمشي، منين ما نجيب لها الخبز؟ ني اللطف ما جاعة هبطت علينا ولا شنية؟ ها الشيخ ديت ما تمنش، ما تمنش المرأة، ما تمنش عندي مرأة، ما تمنش. خلينا نطلب منور نقاش هذا الصف الكوشة الأخرى على الخبز. الو اخويا منور، شنو احوالك؟ بلا ايش عندك تعمل اليوم؟ نعم عندك 3 صفوف زاد انت باش تشدها اليوم؟ يا انا كيف كيف باهي، ناي ما خلطتش على صف الخبز خويا. تشد ليش انت صف الخبز؟ باهي انا حتى ونمشي نشد لك صف السكر، ناي نشد لك صف السكر وانت شد لي صف الخبز، تو نتقابلوا في صف القهوة. هي شد لي صف الخبز، حتى نشد لك ناي صف السكر. شنو هو دويه وعليها الخبز؟ هي ما يسالش من اليوم شد لي انت صف الخبز. شكون؟ الله اكبر، الله اكبر، زادها، الله اكبر، الحجمي زادها، الزوز ماتوا، الله اكبر. فرج مات في صف الخبز البارح، هذا مات في صف الخبز، ضربات الشمس، الله اكبر. هاي والعجمي مات في صف السكر، طاح للسكر، الله اكبر. باهي يا اخويا منور، باهي اسمعني، تعمل على اخوكم جيد، شد لي انت صف السكر ونشد لك ناي صف شد لي انت استغفر الله صف الخبز، تو شد لك ناي صف السكر. تحب نتقابلوا في صف القهوة ولا نتقابلوا في الصفوفة نتاع ناس العجمي؟ باهي مالا نتقابلوا في الجبانة، باهي نتقابلوا في الجبانة، في الزنازة، في الصف، تعطيني في الصف. باهي الله أكبر، الله أكبر.